لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير آمين